to make a general revision concerning many parts that you have studied during the year. The exams are so close, and please just keep calm and try to concentrate. Revise, answer as many questions as you can. This is the most important time, and this is the most important thing to do. But before we begin, let's welcome our dear colleague, Mr. محمد صالح. Thanks, Ms. Amani, for being with me. My dear students of the secondary school third year, who are going to deal with general revision. As you know, my dear friends, we are going to deal with the exam paper. احنا عندنا في ورقة الامتحان بيبقى فيه 6 أنواع من الأسئلة. choice، بعد كده في عندنا prisoner of Zenda، وفي عندنا كمان dialogue، في comprehension، في composition، وفي كمان عندنا translation. احنا عارفين طبعا لما نيجي نحل الكومبريهنشن بيبقى في عندنا 10 اسئله للكومبريهنشن، في 6 منهم تشويسز اختيارات، وفي 4 تانيين جنرال كويستشن. طبعا هي مفروض وانا بقرا القطعه بتاع الكومبريهنشن دي اقراها كلها الاول؟ لا، ده نقرا الاسئله الاول، يستحسن، وده الصح، نقرا الاسئله الاول عشان الاسئله هتفتح لي الموضوع. في ساعات بيديني جمل كده يقول لي هات الميننج من اللي فوق، الكلمه اللي تحتها خط بتعود على ايه، يقول لي مثلا سامرايز، لخص الباراجراف الاولاني او الباراجراف الثاني. طبعا الحاجات دي كلها احنا طول السنه كنا متعودين عليه. كمان في الباراجراف، لما اجي اتكلم في الباراجراف، انت عندك لو عندك مشكله وعايز تتكلم عن مشكله معينه، انت بتحط في دماغك كده المواضيع اللي ممكن تتكلم فيها، في انترودكشن، في الكوزز، الاسباب بتاع المشكله، وفي كمان عندنا الافكتس، النتائج المترتبه على او تاثير المشكله ده عليك او على المجتمع، وبعدين في عندنا السولوشن. يعني اذا المقدمه اللي محفوظه دي اللي هي مما لا شك فيه، والكلام اللي بنقوله ده ما عادش ينفع. احنا بنعمل في الاول كده بنجيب جمله برين ستورم عشان نجذب المصحح للكومبوزيشن بتاعك. لكن دلوقتي my dear students we are going to deal with a choice. برضه في الاختيارات انا مش بقرا اختيار واحد بس، ده انا لازم اعدي على 4 اختيارات واشوف نوع صح، ممكن 2 يبقوا صح بس واحد فيهم ذا بيست انسر. احنا لسه ما وصلناش للمرحله بتاع ذا بيست انسر دي، بس برضه ممكن تيجي عندنا السنه دي. يلا بنبدا مع بعض. choose the correct answer. The space edition is half the price of the hardback and it's easier to carry. احنا في عندنا كلمه edition دي معناها طبعه. الهارد كفر ولا البيبر باك ولا الباك باك ولا البابايروس ورق البردي؟ طبعا احنا عارفين الاجابه الصح بتاعتنا اللي هي البيبر باك اديشن، يعني الغلاف او الطبعه اللي لها غلاف. طب ما احنا في عندنا طبعات تانية، بيقول لي الاي بوك اللي هو الالكترونيك بوك. الالكترونيك بوك حاجه تانية غير البيبر باك بوك. هو هنا بيتكلم عن البيبر باك بوك، الكتاب اللي ليه غلاف. السؤال الثاني نشوفه كده مع بعض. محمد صلاح's talent has been spaced to that of Messi. أنا عايزين نشوف التالنت بتاع محمد صلاح، الموهبة بتاع محمد صلاح، هل هي هتقارن بموهبة ميسي؟ أعتقد إن بقت أفضل من موهبة ميسي كمان. connected ولا compared ولا contacted ولا comparison؟ طبعا الإجابة الصح هي compared to. محمد صلاح the talent has been compared to that of Messi. Another question. You should space those dirty trousers before you wash them. الديرتي trousers لما نيجي نغسلها كويس هنحطها في الغسالة مرة واحدة كده؟ لا، ده ممكن كمان نعمل ايه؟ ان احنا ننقعها ليوم ولا حاجة. احنا حتى عندنا في المنهج بتاعنا ان احنا ممكن ننقع البينز الفول، الحاجات الجامدة دي لما نيجي نطبخها لازم ننقعها شوية. فانت عايز كلمة ينقع، هو مديك كلمة صوك، ساك، سيك، سنك. الإجابة الصح مين؟ أنا سامعك بتقول صح، sock. يبقى you should soak those dirty trousers before you wash them. Teachers believe that space is the best way to ensure that the children learn efficiently. Disability, discipline, choice ولا misbehavior؟ وتفتكر النظام في المدرسة غلط؟ لا، النظام صح. ليه؟ عشان الطلبة بتمشي، لما تمشي على نظام هي دي التربية الصح. Teachers believe that discipline
is the best way to ensure that children learn efficiently. It was a space of you to leave your baby alone and go to work. إنه إيه منك إنك تسيب البيبي في البيت وتروح الشغل. يعني عندنا كلمة response استجابة ولا responsibility مسؤولية ولا responsible مسؤول ولا irresponsibility. طبعا هي لما أحط الاي ار في اسم أو صفة تبدأ بالار يبقى أنا بجيب العكس بتاعها. يبقى it was irresponsibility of you to leave your baby alone and go to work. Manar's parents give her everything she wants. They space here. Spoil. اوعى تزعل ان ولي امرك مش بيديك كل حاجه انت عايزها. هو بيبقى معاه يديك بس مش عايز يديك. عشان ايه؟ عشان الجمله اللي جايه دي لو ولي الامر ادى لابنه كل حاجه هو عايزها يبقى هو بيعمل فيه ايه؟ spoil him بيفسده. Manar's parents give her everything she wants. يبقى they spoil her. يبقى هي كده بتفسدها. It was the worst pain I'd ever experienced in my life. Experiment, extracted, experienced ولا experimental. طبعا هي عايزه اقول خبره حياتيه. في عندنا حاجه اسمها experience. لكن في تجربه في المعمل لا مش عايزينها. انا عايز التجربه الحياتيه اللي قدامي. يبقى الاجابه الصح experienced. It was the worst. It is a great space for me to be invited to that great occasion. كانت ايه بالنسبه لي ان انا ادعى للمناسبه العظيمه دي. shyness ودي طبعا الصفه بتاعتها shy معناها الخجل نفسه ولا shame ولا honor ولا over. في عندنا طبعا it was great honor. الاجابه الصح بتاعتي for me. من حسن الحظ ومن شرف ليا ان انا ابقى مدعو في هذه المناسبه السليمه. في كلمه honor. To avoid space, the twins never wore the same clothes when they are out. عشان اتجنب ايه؟ ما ينفعش لما يكون عندي توينز توأم في البيت البسهم نفس اللبس. هم اساسا شكل بعض، كمان لبسهم هيبقى شكل بعض. امال اقول ايه بقى؟ to avoid ايه؟ to avoid confusion. الاجابه بتاعتي بقت نمره بي. عشان اتجنب الكونفيوجن، عشان اتجنب الارتباك، التوينز طبعا ما ينفعش يلبسهم نفس اللبس مع بعض. في عندنا كمان سؤال جميل تاني. I don't think they liked my idea. They weren't at all space about it. في عندنا حاجة اسمها enthusiastic و-interested و-keen و-afraid. احنا هنبص لحرف الجر يا جماعة. في عندنا حاجة اسمها about. enthusiastic معناها متحمس بخصوص. لكن في حاجة اسمها enthusiast ده هتبقى اسم. هيبقى الحاجة اللي هو متحمس لها بتيجي قبلها. لكن هنا enthusiastic about هيجي بعدها الحاجة اللي هو متحمس لها. ولا interested بتبقى in. keen on. afraid of. يبقى إذا حرف الجر هو اللي لعب معايا دور. هو اللي ساعدني ان ما اختارش اي اختيار غير enthusiastic. Those clothes will look nicer if you know them. Bleach ولا peach ولا patch ولا في عندنا كمان pitch. الملابس دي تبقى جميلة وشكلها افضل لو انت بيضتها. فين كلمة يبيض؟ bleach. يبقى those clothes will look nicer if you space them if you bleach them. لو انت بيضها. والدرس ده جالنا في البابايرس ورق البردي وهاو تو ميك بيبر. If this project fails it will affect not only our space but also the whole organization. لو المشروع ده فشل مش هيأثر بس في ايه؟ ده في المنظمة كلها. depart ولا departure ولا apartment وفي كمان عندنا department. هو مش هيأثر في القسم بتاعنا بس هيأثر في المنظمة كلها. يبقى ديبارتمنت. وكلمة ديبارتمنت يعني قسم. احنا عندك في المدرسة في Arabic ديبارتمنت وانجلش ديبارتمنت وماث ديبارتمنت وساينس ديبارتمنت. فكلمة قسم. If this project fails it will affect not only our قلنا department but also the whole organization. في الإجابة الصح بتاعتي department. This company has been as base in the medical field since 1960. الشركة دي كانت ايه؟ في المجال الطبي من سنة 1960. Pioneer رائد من الرواد ولا Pioneer
وفي عندنا كمان كلمة slave يعني عبد، وفي عندنا كمان flower طبعا هي كلمة بايونير رائد، واحنا خدنا الدرس طبعا ده بايونير في يحيى حقي رائد في الأدب العربي. The Arsenal and Liverpool match space at 30 this afternoon. هنيجي بقى كده للجراماتيكال ايتمز. احنا في حاجه اسمها تايم تيبل. عارفين التايم تيبل ده؟ الكلمات اللي بتيجي مع التايم تيبل هي ايه؟ عندك كلمه ستارت وكلمه فينيش، كلمه بيجن، وعندك كمان كلمه ارايف وكلمه ليف، وعندك كمان كلمه تيك اوف، وعندك كلمه لاند، وعندك اوبنز، وعندك كلوز. طبعا دي كلمات بتيجي مع التايم تيبل، جدول المواعيد. فالماتش بيبقى ليه جدول مواعيد، المسلسل بيبقى ليه جدول مواعيد، الامتحان اللي انت بتمتحنه ده ليه جدول مواعيد معروف من كام شهر فات. جدول المواعيد بيجي في زمن ايه؟ صح؟ البريزنت سامبل شكله ايه؟ الفعل بيبقى عليه اس او معليش اس. بيبقى امتى عليه اس؟ لما يكون قبليه مفرد غائب، هي او شي او ات. طب نشوف كده الاختيارات بتاعتنا. ستارتس، صح؟ هو ده بيعبر عن زمن الفيوتشر، بس بيجي فين؟ في البريزنت سامبل. يعني مش هقول ويل ستارت، امال امتى ستارتس؟ ليه؟ لان ليه جدول مواعيد. يلا نشوف السؤال بعد كده. The man space over there is the company manager. عايز اقول الراجل اللي واقف هناك ده هو ده المدير بتاع الشركه. Who standing ما تنفعش. ليه؟ ما ينفعش بعد اداه الربط دي، ما ينفعش بعد relative clause تجيب verb plus ing الا اذا كان في تنس معينه. is standing اقول لك اوكي. طب is standing هقول لك فين هو؟ فين الذي؟ who stand؟ لا، ده المفروض لو عايز تقول who stands او who is standing. امال الصح ايه؟ بص الاجابه كده standing، بقت صفه للراجل. the man standing over there، الرجل الذي يقف هناك، الواقفا هناك، ماله؟ the company manager. يبقى معنى كده انت عملت omit، انت لغيت كده البروناون، الضمير اللي عندي اللي هو هو او هوم، وحطيت مكانه verb plus ing، ده لان الفاعل. لكن لو كان اوبجكت مفعول كنت هجيب التصريف الثالث. فاحنا جبنا لك جمله على لما يكون الريليتيف بروناون بتاعنا وقع في الجمله فاعل. The man is standing. My elder sons are always downloading songs their computer or mobiles. في ساعات واحد بيقول داونلود فروم. لو قلت لك داونلود فروم ذا انترنت لكن هنا الداونلود لمين؟ للكمبيوتر سكرين. هتختلف حرف الجر، خد بالك منها كده. onto مش from. ليه؟ لان انا بقول لك onto your computer screen او your موبايل. يبقى انت داونلود عندي بتبقى داونلود from لو جت بعدها كلمه انترنت، لكن داونلود onto لو انت هتعمل على الكمبيوتر سكرين او على الموبايل. Why did you buy that paint؟ وانت ليه شاري الدهان ده؟ فقال له I space my bedroom tomorrow. اذا ده في فيوتشر. طب الفيوتشر ده مرتب له ولا حقيقه في المستقبل ولا ايه؟ اكيد هو مرتب له، امال هو شاريه ليه دلوقتي؟ فعشان كده جاب لي going to paint. طب انا لما يكون في I لازم اقول I am. حلو، يبقى اذا الاختيار ده ما ينفعش. paint بس present simple. هو في تايم تيبل هنا I'm going to paint، صح كده؟ يبقى لازم التركيبه تبقى صح. احنا في عندنا going to يعني في intention، في نيه، في decision، في قرار، في واحد مخطط في دماغه انه يعمل حاجه، بس لسه التخطيط ما بقاش على ارض الواقع. فعشان كده قلنا I'm going to paint my bedroom tomorrow. Now, dear sons and daughters, it's time to revise Prisoner of Zenda. And as you know, it's very important for you as students to read the text. The text is the most important thing that will help you answer any question. نفهم الأحداث، مش لازم إن أنا أبقى حافظ. Just understand the events and you can answer any questions. And now with question number 1 and choose the correct answer. Why wasn't the king formally met immediately on arriving at Stirling station? A. For being an hour late, for being on time, for missing the train, or for arriving an hour later earlier. ايه السبب اللي خلاهم ما يقابلوهوش formally او يعملوا له الاستقبال المناسب ليه؟ طبعا for arriving an hour earlier، فما كانوش لسه جهزوا الاستقبال الرسمي بتاعه. The next question. George Featherly thought that Duke Michael wouldn't enjoy the coronation.
why ليه ديوك مايكل ما كانش هيبقى enjoying the coronation؟ يا ترى علشان مايكل wanted to marry Antoinette de Maubin or Michael prepared for the coronation? Choice number C. Michael wished he were the king، كان بيتمنى ان هو يبقى الكينج، ولا his brother Rudolph was older than him؟ طبعا لو فكرنا في الكوريكت انسر هنلاقيها انسر نمبر سي اللي هي مايكل wished he were the king، لان هو طبعا كان بيتمنى ان هو يكون الملك بدل his brother. Next question. What would the marshal do if the king didn't return؟ لو الملك ما رجعش the marshal هيعمل ايه؟ Let's see. A. He would be a king, or he would do nothing، هيقعد ما يعملش حاجة خالص، or he would kill Michael, or choice number D, he would return to Starso to make Flavia a queen. Of course, the correct answer is that he would make Flavia a queen because she is the one who will be responsible for the country. How did Rassendyll descend into the moat؟ نزل ازاي جوه الموت؟ A. He jumped. B. By his horse, or by tying a rope to a tree, or Sapt helped him. طبعا لو قدرنا نفتكر بالراحه كده الاحداث او الايفنتس اللي حصلت في النوفل هنبص نلاقي ان هو he tied a rope to a tree, so the choice will be number C, by tying a rope to a tree. Next question. Now you have to answer only two of the following situations. وزي ما بنقول واحنا في الامتحان لقينا السيتويشنز الدنيا تمام، حل اللي موجود عندك. ليه؟ لان هو في اثناء التصحيح بياخدوا the best answer, so try to answer all the questions. In what way does Rassendyll realize that he can't have a quiet life anymore؟ ازاي راسندل ادرك ان هو مش هيبقى عنده a quiet life تاني؟ طبعا let's see the answer. He realizes that he now has many responsibilities. عنده مسؤوليات كتيرة. المسؤوليات دي كانت متعلقة بمين؟ For the people of Ruritania، لأن he is now the king of Ruritania، أو هم تم تنصيبه على أساس إن هو king of Ruritania. The second question. Why do you think that Rassendyll wants to tell Princess Flavia that he is not the real king؟ إيه السبب اللي كان عايز رادولف عايز يقول لفلافيا ان هو he's not the king؟ ايه السبب؟ كان السبب اللي خلاه يقول لها كده. He thinks that she should know what has happened to her future husband and it isn't fair. مش من العدل انها ما تكونش عارفه her future husband اللي هو الريل كينج حصل له ايه، هي لازم تعرف. طيب he didn't want to trick، يخدع، ما كانش عايز يخدع Princess Flavia and ask her to marry him. طبعا ما كانش عايز ينتهز الفرصه ان هو يخدع فلافيا ويطلب منها انها تتزوجه or to marry him على اساس ان هو الريل king. So this is something good of Rudolph. The third question. Why do you think Rassendyll was lucky when he saw the boat next to the pipe؟ ايه اللي يخلينا نقول ان راسندل كان محظوظ جدا لما لقى البوت beside او جنب البايب؟ In the boat was a guard. الجارد ده كان مين؟ كان ماكس هولف. طب ماكس هولف was carrying a large gun but he was sleeping. يعني كان معاه large gun في البوت بس he was sleeping. So Rassendyll went up to the boat and طعنه stabbed him to death، يعني طعنه حتى الموت. Rassendyll said that he hated to kill Max Holf during his sleep. ايه السبب اللي خلاه يقول ان هو متضايق انه قتل ماكس هولف وهو نايم؟ طبعا احنا عارفين ان رادولف راسندل is a real man and he is a knight. So هو شايف ان مش من الاخلاق او من العدل ان هو يقتل واحد وهو نايم. But it was a war، يعني كانت حرب، وبالتالي if he didn't kill Max he would kill him. لو ما كانش قتله كان ماكس هو اللي هيقتله. طبعا دي حرب ما فيهاش الكلام ده. Now, dear students, it's time for the dialogue. And you know that the dialogue, there is no model answer for the dialogue. In order to answer the dialogue correctly, you have to read the whole conversation at first and then try to find the answers or the missing parts. There is no right or wrong answers. There is a possible answer. So you have to think properly
فكر كويس جدا before you supply an answer. And now with the dialogue we are going to supply the missing parts of the following dialogue between Nabil and his wife Noha. Nabil, I believe I can't afford over 600 pounds a month for living expenses. Noha. Nabil, I know, but there is nothing more we can do about it. Noha. Nabil, oh, I don't think it's easy to find a job nowadays. Noha, try again. We must move to a new flat next month. So we... Nabil, I give you 2,000 pounds every month to save for this purpose. Noha. Nabil. Noha, you're accusing me of being wasteful? Nabil, we must cut down on our living expenses. Noha. There are students who are going to deal with the answer. يلا نشوف الإجابات بتاعتنا مع Miss أمان. I believe I can't afford over 600 pounds a month for living expenses. I can't. Oh, هنشوف نهى هتقول له إيه. It's a big problem. So we have to do something about this. I know, but there is nothing more we can do about it. Nothing more. Can you find a new job? A new job. Oh, I don't think it's easy to find a job nowadays. You see. Try again. We must move to the new flat next month. So we must have some money. I give you 2,000 every month to save for this purpose. I spend them all. Oh my God. You are really wasteful, aren't you? You're accusing me of being Yes, wasteful? yeah. We must cut down on our living expenses. Yes, dear. This is the only solution. Dear students, now it's time for the translation. And you know that we translate from Arabic to English and from English to Arabic. Read the passage as a whole, or the sentence we are going to translate, read it as a whole. Don't translate every single word in a single way. No. حاول وانت بتترجم ان انت تقرأ الجملة كلها او الكام سطر اللي مديهم لنا في الترجمة علشان اقدر افهم سياق المعنى بتاعي. لان ساعات بيبقى في كلمات احنا بنستخدمها في الانجليش بيبقى ليها معنى تاني في العربي غير اللي احنا معتادين عليه. طيب لو في كلمة جت وانا مش عارف معناها what I'm going to do simply حاول ان انت تفهم معناها في علاقة ما بين الكلمات اللي حواليها او الجملة اللي هي موجودة فيها وتحاول انت تستخلص معناها. حاول بقى ان انت تقرب اي معنى كلمة انت عارفها قريبة من معنى الكلمة اللي هي ايه unknown بالنسبة لك. وزي ما قلنا الترانسليشن ما فيهاش right or wrong، ما فيهاش model answer، فيها possible answers زيها زي الدايلوج بالظبط. فحاول ان انت تكتب وما تسيبش مكان فاضي، واوعى تيجي تقول انا مش عارف الكلمة دي انا اسيب مكانها فاضي. no. حاول ان انت تترجم القطعة كلها على بعضها او الجملة على بعض من خلال سياق الكلام. Now let's see translation into English. تحتاج الدولة إلى جهود الشباب لتحقيق التقدم والرخاء والرفاهية. The state needs the efforts of youth to achieve progress, welfare and prosperity. إن تنظيم النسل وتوفير البضائع الاستهلاكية هو الطريق الوحيد لتتغلب على المشاكل الاقتصادية. Family birth control and saving consuming goods are the only way
to overcome our economic problems. تعد البطالة مشكلة خطيرة يجب أن يقوم بحلها العامة من الناس أو المنظمات الخيرية. Unemployment is a serious problem that the public and private organizations must solve. Dear students, by this we came to the end of our episode for today. It was general revision, so the exam is near. Don't be afraid, just trust yourself, trust your abilities, you can do it, and please, please, please exercise and answer as many questions as you can. Hope you all the best and success. Goodbye. Thank you for dear students. Thank you for Miss Amani for being with us this year. Thank you. Take care of yourself. Try to read all the questions of the exam paper first and choose the easiest question to answer. Begin with the easy and easy and easy. The first, think of yourself. Be trust, as Miss Amani said, be trust of yourself. God with you. Thank you and goodbye.